انا نمشي في بلاصتو للحبس، والله العظيم بالله. انا كنقول للقضاء من هنا، الا كان انا نمشي على قدامه للحبس، كنقول للمخزن، كنقول لكل شيء، ولكن حشومه والله العظيم الا كثر عليه بزاف. وانا بغي كيستفزوا بزاف، والله العظيم الا كيستفزوا بالله، الا كي والله العظيم الا ديما هود كيهود وكيقولها لينا، والله ما عنده اختو كاع. وقال لي عاوتاني في واحد الفيديو، قال لي بان ما كنجي عندك للدار وقولبتك في وسط الدار ديالكم ودخلت لك مع اختك وهادي، ولكن هو حشومه هادشي كامل ما كاينش. وكانوا صحاب مع بعضياتهم، وهذوك كانوا اصدقاء، وهذوك الدراري اللي كانوا معاهم هذيك النهار راه ما كاين لا جنويه لا حتى شي حاجة. هذيك الهضرة خاوية، هذيك الهضرة خاوية، كانوا هادي صاحبي، راه كانوا هادي صاحبي. معتقل حاليا. اي يا صاحبي، ما والله العظيم الا الدراري ما عليهم والو اصاحبي، ما كنعرفوهم اصاحبي، كانوا كيجيو عنده ديما اصاحبي، كيجيو عند الاخر هو اللي جابوا عندهم اصاحبي. دابا الراي العام.